أنا فتاة في 15 من عمري، لا شيء يميزني عن غيري من الفتيات ما عدا الأمور الغريبة التي تحدث لي. بدأ الأمر بعد انتقال عائلتي للعيش في منزل جديد هو قديم، لكننا لا نعيش بمفردنا، فنحن في الطابق الأرضي وفوقنا عائلة أخرى. المهم، ذات يوم بعد عودتي من الدراسة وجدت أن لا أحد في البيت، فشغلت حاسوبي، ولأنه لم يكن عندنا إنترنت بذلك الوقت اكتفيت بسماع بعض الأغاني بالسماعات. غرقت في عالمي، أتمتم وأغني قليلا حتى سمعت صوت طرق على النافذة بجانبي. وقفت في مكاني ظنا أن أهلي قد عادوا ووجدوا الباب مغلقا، ففتحت النافذة لأعلمهم بأني قد سمعتهم ولا داعي لمزيد من الطرق، لكنني لم أجد أي أحد. لم أعر الأمر أي اهتمام وظننتها مخيلتي، فعدت لمكاني أستمع للأغاني كما كنت، فصدر صوت الطرق من جديد، لكنني تجاهلته قليلا. ثم سمعت صوت أبي يناديني ويطلب مني فتح الباب. تيقنت هذه المرة أن أهلي كانوا يمزحون معي في المرة الأولى، ففتحت النافذة، لكنني لم أجد أي أحد أيضا. لم أستمع للمزيد من الأغاني وانتظرت أهلي. سألتهم حين أتوا هل طرق النافذة أحدهم من قبل، لكن الإجابة كانت لا. ثم منذ فترة ليست ببعيدة كنت بمفردي في غرفة المعيشة أشغل خيالي وأكتب قصة، وكان كل أهلي بالغرفة المجاورة نائمون ما عدا أبي الذي كان يستعمل الآيباد. انغمست مع الكتابة والأغنية التي كنت أستمع إليها حتى بدأ الصوت بالتقطع، ثم خف اللحن تماما وصدر صوت آخر يخبرني بنزع السماعات. كان صوت فتاة صغيرة تتكلم بسرعة وإلحاح كبير بسرعة البرق. أوقفت الأغنية ونزعت السماعات من أذني وتجمدت بمكاني، وشعرت بخوف كبير لدرجة أنني أحسست بدمي يتدفق باردا في عروقي. بعد لحظات جمعت ما يكفي من الشجاعة لأطفئ الحاسوب وأذهب إلى الغرفة الأخرى. أخبرت أمي فقالت لي أن السبب هو الشياطين التي تغني في أذني دائما الأغاني. وبعد ذلك ذهبنا معا إلى مرقية. بعدها لم تظهر عندي أي أعراض، بل إنني ارتحت كثيرا وأنا أستمع إليها. عدت إلى الصلاة وصرت أقرأ الشهادتين قبل النوم وبعض الآيات، فتوقفت كوابيسي المتعددة وعادت حياتي إلى طبيعتها. ثم قبل بضع ليال كنت أغط في نوم عميق، وكل من يعرفني يعلم أنه لو حدث زلزال لما استيقظت أبدا. أتى صوت غريب بجانبي فوجدت نفسي مبتعدة عنه بسرعة عجيبة رغم أنني كنت نائمة، وأحسست بريح على خدي الأيسر وكأن شيئا مر من أمامي. حين فتحت عيني لم أرى شيئا، ولشدة إرهاقي وكسلي قلت في نفسي أن الصوت هو شخير أمي، وعدت للنوم في لمح البصر على غير عادتي. الحادثتان الأوليتان عرفت سببهما هو استماعي للكثير من الأغاني دائما، لكن الحادثة الأخيرة لم أستمع لأي أغاني قبل نومي إطلاقا. أرجو أن يكون لديكم تفسير لما حدث معي. النهاية. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.